مرحبا بك على Espérance de Tunis.net. مرحبا بكم، مرحبا كل المشاهدين. هيثم، après une victoire معناها 3-2 في كينيا غاديك، كيفاش تحضرين match retour؟ كما العادة، معناها واحنا بيان حاليا نكونوا مرتاحين في مباراة ال retour. نحن واحد لازمنا نقتلوا المباراة من الأول باش نكملوا نحن نجريو الماتش نتاعنا كيما نحبوا نحن، باش surtout نخليو فرصة للمواطنين باش يداو l'effectif، باش يربحوا اللي حاجة. ما تعرف خاطر جاينا tout ال championnat، معناها أربعة أحد أحد، إن شاء الله نكونوا حاضرين، معناها إن شاء الله نكونوا هيثم، un but معناها نقولوا نحن بعد مدة طويلة، ان شاء الله تكون، قلت لك بونتو معناها بعد مدة طويلة، ان شاء الله تكون فتحت خير هدايا. والله صحيح، معناها واحد قاعد يخدم، قاعد يدخل، معناها الحمد لله، معناها جا بونتو في وقته، جا بونتو معناها ربحنا، جا بونتو معناها يخلينا مرتاحين. واحد ما يقفش على البونتو ذا، معناها لازم نزيدو برشا بونتوات ان شاء الله باش يجيو ان شاء الله. باش توعد جمهور Espérance، معناها جايين trois matchs في ال championnat très difficiles. صحيح، معناها شفنا هذيك هي ال Espérance ديما تلعب sous pression، معناها هذيك هو الاقدار جمعية الكبار. جينا ثلاثة ماتشات صعاب شوية، هما باش يكونوا باش حدوا مصير البطولة إن شاء الله في بقية المشوار. إن شاء الله نكونوا نحن حاضرين باش نقتلوا أكثر بوانات في، معناها باش خلينا نقدروا نخدموا مرتاحين، نحضروا شكون جديد في راحتنا إن شاء الله. ميرسي.